واحد جوج د المجرمين اخوتي المغاربة العزاز قتلوا الروح وما مشاوش للحبس، ما دوزو حتى نهار ديال الحبس. علاش ما دوزو حتى نهار الحبس؟ شنو هو السبب؟ لان عندهم واحد التدخل في مدينة الرباط، في العاصمة ديال المغرب. انا تنوجه هذه الرسالة هذه لهذاك الانسان اللي تدخل لهم في هذه الجريمة ديال القتل. كيفاش غادي دير مع الله تعالى غدا يوم القيامة؟ كيفاش غادي دير دافعتي على المجرمين اللي قتلوا شاب مغربي وما مشاو حتى نهار ديال الحبس؟ باش غتجاوب الله تعالى عز وجل؟ لان انت شاركتي في الجريمة، ما عندكش الحق تفك المجرمين اللي قتلوا الروح، قتلوا الشاب مغربي، خلى الولاد ديالو وخلى المراة ديالو هجاله. باش غتجاوب الله تعالى؟ انت كنظن زعما ما كاينش اللي يحاسبك، ما كاينش اللي يقدر عليك، انت راه مجهد، انت عندك ما تقول في مدينة الرباط، في العاصمة ديال المغرب. وباش غتجاوب الله تعالى غدا يوم القيامة؟ تكلم معايا الا كنت كتشوفني في هذا الفيديو هذا، رد عليا، رد عليا في التعليق ولا عيط لي في التليفون، جاوبني، اعطيني شي جواب مقنع. انت راك مجرم لان انت راك شاركتي في الجريمة. عندك يصحاب لي كان راه غادي نخاف منك بحال هذوك الناس اللي تيخافوا منك. انا والله ما نخاف منك، انا راه تنعرفك شخصيا. انت مذلول، انت بدون مستوى، بدون ضمير، لان شاركتي في الجريمة، وهذه جريمة قتل، لان جوج المجرمين قتلوا الروح ودافعتي عليهم وما مشاو حتى نهار الحبس. هادشي راه ماشي معقول. هادشي هذا علاش تنوجه انا الرسالة للسيد وزير العدل المغربي المحترم، تنقول ليه الله يجازيك بخير، منع التدخلات في المغرب ديالنا الحبيب، في المحاكم، اللي دار شي فضيحة يمشي يتعاقب عليها. هاد المجرمين هادو راه قتلوا الروح وما مشاوش للحبس، الغالب الله، الموجود الله، لان كاين اللي دافع عليهم وما مشاو حتى نهار ديال الحبس. ولكن باش غتجاوب الله تعالى المجرم اللي دخلتي في القضية ديال المجرمين اللي قتلوا الروح، جوج بهم غادي يمشيو للدرك الاسفل جهنم، حتى انت غتمشي معاهم، لان حتى انت راك شاركتي في الجريمة، فكيتيهم، دافعتي على المجرمين. دابا انت كتشجع المجرمين للاجرام، كتقول لهم غير ديروا الجرائم انا نفككم. هادشي اللي كديروا راه ماشي معقول، والله العالي العظيم لا خرجت لكم القضية بسلام، حق الله تعالى. انا اللي كنوجه لك هذه الرسالة شخصيا، هذاك الانسان بلا ما نسميك، لا داعي لذكر الاسم، بلا ما نسميك، اللي دفعتي على المجرمين قتلوا الروح وما مشاوش للحبس، راني قلتها وعاود قلتها وعاود كررتها. هادشي اللي درتي المجرم راه ما صالحش، ماشي معقول. خلي المجرمين داروا الذنب يستاهلوا العقوبة، خلي يماهم يمشيو للحبس، يخليو العبرة لوحدين اخرين. ساعة انت كتشجعهم للاجرام، هادشي راه ماشي معقول. والله العلي العظيم ما تخرج لكم طريفه على تقليدي. المهم نتوما كتحملوا المسؤولية ديالكم غدا يوم القيامة.